انا اصلا كنت كي يسالوني يقولوا تحب تلعب senior في ال club، نقول لها حلم وصعيب برشا باش تتحقق. يقولوا تلعب في الريال، نقول لهم في الريال نلعب axial، في ال club صعيب شوي. déjà خاطر انت منهم هما déjà في ال terrain، وقت اللي تتعب تقول ليه عباد دافعه فلوس، عباد جاي تحب تفرج فيك، عباد مغرومه بالجمعيه ديك، عباد ترى في رابطه حياتها الكل بال club. ال blessure هي جات في séance d'entraînement، بالضربه قديمة وتحيرت لي. نزلت انا ما حبيتش ناقف، كملت l'entraînement، كملت نهارين من 3 ايام، قلت اتنحل وجاي زدت ضريت روحي وقت. الله غالب، ان شاء الله تو ماهيش باش تبطى برشا، juste جمعتين من بعد نرجع نجري، يعني maximum 3 semaines، quatrième semaine نبدا مع ال groupe ان شاء الله نبدا حاضر. لا لا، impossible، يعيطوا لي حتى من بعد 7 ايام نمشي انا équipe nationale. juste كانت ال blessure، يعني انا كنت blessé ما نجمتش malheureusement، لا يهدي اللي خرجوا الاخبار. mais انا حتى كان مضروب وحبوا يهزوني نمشي، انا ما قلقنيش. انا طموحي ملاعب هذاك في تونس انه يلعب في l'équipe nationale ويكون موجود باش يلعب على drapeau تونس. ما نعرفش شنو هي المشكلة وقتها، ما لا غالب، يعني قاعد ال staff technique يتبدلوا، تعرف كل 6 شهور staff technique، كل 7 شهور staff technique. في staff technique اللي طلعت فيه انا مع رود كرول ومع سي محرز، يعني كنت يعني في ال projet يعني ان شاء الله ما لعبتش العام هذاك، يعني à partir من ال saison الجاية كنت باش نلعب. déjà وقتها ما فماش axial ات، عامتها وقتها لعب احمد خليل في l'axe وقتها، حتى انا وقتها عمري 16 سنة و5 شهور، 16 سنة و4 شهور. قعدت نستنى في فرصتي، malheureusement تنحى كرول وتنحى staff technique الكل، جا staff technique جديد في ال début de saison، نلقى روحي espoir هيك. هاي انا déjà هذاك علاش في كل interview نقول يعني grand merci l'entraîneur اللي انا déjà كنت في liste départ. يعني من بعد ما مشى l'entraîneur القديم صارت لي مشكلة في هبطت espoir وقعدنا نلعب espoir، وتنحيت حتى من liste africaine، وتنحيت حتى من liste l'équipe senior، قعدت نلعب espoir. ما صار سوء تفاهم، نلقى روحي في liste départ. pour تجي بكري تجي مخر، سبحان الله، تنجم تكون تجي بكري من بعد تلقى روحك ما عملتيش rendement، تتحرق، ما عادش تلقى روحك اصلا موجود في domaine الكوره. برشا joueur ات طلعوا صغار، من بعد تجي تشوفهم من توا ما تلقاهمش. برشا ملاعبين يلعبوا 16 17 16 17 سنه، توا تقول وينهم ما تلقاهمش. peut-être ربي حب هكاك، peut-être كانت فيها خير، الحمد لله، يعني تواني نلعب ça va. عملوا لاني بدلت فيها حياتي complètement، يعني تلقى من ملاعبي باش تولي ملاعبي pro، تولي professionnel في عيشتك، في ماكلتك، في كل شيء، في l'entraînement تاعك. تبدلت قلبت حياتي وقتها. c'est bon، انا قلت يعني هذا ال domaine اللي اخترته باش نضحي le maximum باش يعني واحد يكمل حلمته، والحمد لله يعني ب staff technique لقيته وقتها والولاد لقيتهم معايا عاونوني، عدينا عام باهي، عام باهي défensivement، c'est bon، الحمد لله. يعني وفات العام وتعلمت منه برشا، استفدت بالكدا بالكدا، surtout من staff technique. كي يصير مش باش تكون اصعب من ال saison اللي فات، خاطر هذه يعني بدات تتحسن كل شيء، من الظروف الكل بدات تتحسن السنه، des recrutements جدد، ملاعبيه صغار، روح جديده، des objectifs جدد. ان شاء الله يعني ان شاء الله نعملوا حاجة باهيه saison مئوي، لازم جمهور ال club يفرح. نتفاهم، خاطر نتفاهم، خاطر انا نعرفوا، خاطر بحكم انا ملي صغير نتفرج في بلال في l'axe في ال club، يعني ملي صغير كبرت على génération هذيك، بلال وزهير وسام، هذوك هما يعني من صغرتي هما حبيت ال club وقت نتفرج فيهم هما. نعرف انا من صغير نتفرج شو نعس على l'axial كيفاش يلعب، على l'arrière droit كيفاش يلعب. كي طلعت نلعب مع directement نعرف كيفاش يلعب، نعرف les points forts نتاعو، نعرف les points faibles نتاعو، وهو كيف كيف يعني ب les entraînements يعرفني انا كيفاش، يعرف طبيعتي كيفاش، يعرف كيفاش ساعات حتى نتكلم في ال terrain واحد، يعني لقينا فما communication تتعدى directe بيناتنا، ذاك علاش تحسها سهلة نلعبوا مع بعض. ما نجمش نجاوبك نقول لك exactement شنيا باش يصير، اما juste نقول لك على اللي صار انه ال club عطى offre وال club طلبت اكثر، يعني ما صارش l'accord بين ال club اللي جاب l'offre وال club، وحكى معايا الرئيس، حكى مع l'entraîneur، قالوا لي هذه saison مئوية ماذا بينا تقعد معانا والكل. وسواو لي وضعيتي وقعدت في ال club. يعني انا باش ما نقول ما نكذبش، انا حبيت نخرج، يعني déjà وقتها حبيت نخرج. يعني انا في يجيك مرة في العمر، peut-être يجيك تو العام الجاي ما يجيكش، ما تعرفش. انا حبيت في اول فرصة نخرج، حطيت عائلتي وراي قبل كل شيء. لازمني نحسن وضعية دارنا، لازمني انا نقدم بخطوة في carrière نتاع الكره. حبيت نخرج mais malheureusement ما سهلش ربي، peut-être خيره في غيره. كيما تاجلت طلوع senior، كي تاجل l'offre، ان شاء الله يجي ما خير. هي لا c'est bon، راني قلت لك déjà، هذاك علاش قلت لك saison سنة باز باش تكون اسهل من saison عمناول، خاطر déjà بدينا بالباهي سنة كل شيء. الملاعب يتخلي يعني c'est bon، عارف روحه علاش باش يكون concentré juste كان في الكوره. تسوت وضعيتي انا، وضعية برشا ملاعبيه اخرين. هذاك علاش قلت لك باذن الله ان شاء الله السنة باش تكون حاجة باهيه، يعني مش كيما كيفاش انا من قبل ما اصلا كنت كي يسالوني يقولوا تحب تلعب senior في ال club، نقول لها حلمه وصعيب برشا باش تتحقق. يقولوا تلعب في الريال، نقول لهم في الريال نلعب axial، في ال club صعيب شوي. tellement يعني كنت نشوف يعني في ال club كنت نحبها برشا، نشوف في حاجة كبيره، يعني حاجة عظيمه. كي تقول حاجة عظيمه، بالرسم حاجة عظيمه. في جمهور ال club تعرفوا déjà دخلات كل جمعه واحد تقول زعما شكون هذوما، دخلت نشرشي ولاد حومتي غادي clubiste والكل. لين من بعد بشوي بشوي تعرفت على عباد هكا زادوا غرموني بال club، تبعت ومشيت معاهم، نديبلاسي معاهم، نمشي رادس. انا déjà من حتى ضم رادس déjà déplacement، هو كان الماتش الاربعة نخرج مع الساعة من الدار نمشي. تغرمت بالكدا بالكدا، حبيت ال club مع العباد هذوكم اكبر من اللي حبيتها يعني بوحدي ولا قبل ولا زاد حبوني في ال club. تعلمتش معناها تكون راجل في ال virage قبل ما تكون انت يعني راجل في ال terrain. هذاك علاش peut-être الغرام بعد يتعدى لل terrain، كيفاش العباد تفرق كيفاش نلعب. هذاك هو خاطر من الغرام هذاك كبر معايا لين في ال terrain حسيتها اسهل peut-être من انك تكون يعني juste ولد ال club كهو. يعني من بعد تلقاها اسهل برشا sur terrain، ما تخافش من الجمهور وتحس اكثر déjà خاطر انت منهم هما. déjà في ال terrain وقت اللي تتعب تقول ليه عباد دافعه فلوس، عباد جاي تحب تتفرج فيك، عباد مغرومه بالجمعيه ديك، عباد ترى رابطه حياتها الكل بال club، حتى ال club centre de vie نتاعهم. يعني يقول لك انا هذيك جمعيتي، نستنى جمعه كاملة باش نعيش نهار لحد. هذاك علاش انت لازمك نهار لحد يعني تفرح.